السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يتقبل مني ومنكم هذه الفريضة، أن يرفعنا بها درجات، وأن يغفر لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. ثم دقائق لن أطيل عليكم، ونسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الشاكرين الصابرين. لن تزيد على 10 دقائق إن لم تكن أقل. أذكر نفسي أيها الأحبة وأذكركم بمسألة أو بأمر غاية في الأهمية، بل نفتتح هذا الأمر بما جاء في الحديث الذي حسنه الألباني، أن أسامة بن زيد رضي الله عنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد رآه أكثر ما يكون صياما في شهر شعبان، في هذا الشهر الذي نحن ننعم به، والذي نحمد الله جل وعلا أن مد في أعمارنا وأن بلغنا هذا الشهر، ونسأل الله أن يبلغنا وإياكم رمضان، وأن يرزقنا وإياكم فيه أحسن الصيام والقيام. فلما سأل أسامة رضي الله عنه الرسول صلى الله عليه وسلم عن سبب كثرة صيامه في شهر شعبان، قال: ذاك شهر يغفل فيه الناس بين رجب ورمضان. رمضان فضله ظاهر ومعروف، ورجب من الأشهر الحرم. والتحذير الذي حذره الرسول صلى الله عليه وسلم، أو السبب الذي نسب إليه الرسول صلى الله عليه وسلم كثرة الصيام، قال: يغفل فيه الناس. والغفلة داء يا أيها الأحبة خطير، توعد الله أصحاب الغفلة بوعيد شديد. قال الله: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أكملوا، أولئك هم الغافلون. فوعيد شديد لأصحاب الغفلة، نسأل الله أن يجيرنا وإياكم من الغفلة ومن حال الغافلين. ولذلك على عجل لكي لا أطيل عليكم 3 مظاهر للغفلة، و3 أسباب، و3 طرق للعلاج. أما مظاهر الغفلة فهي التكاسل في الطاعة. إذا رأينا من أنفسنا أو رأى أحد ممن حوله تكاسل عن الطاعة وفي الطاعة، فاعلم أنه مؤشر غفلة، وأنه مؤشر خطير، كما قال الله عن المنافقين: ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا. شوف التثبيط عن الطاعة عقوبة، وقيل اقعدوا مع الخالفين. على كل حال يا أيها الأحبة، التكاسل عن الطاعة أمر خطير، وهي صفة من صفات المنافقين، كما لا يخفى على أمثالكم ممن يقرؤون القرآن. إذا قاموا إلى الصلاة وصف الله المنافقين قال: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس. مع التكاسل مصيبة، وهو الإخلاص معدوم. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. إذن هذه العلامة، أو هذا هو المظهر، أو هذا هو العرض من أعراض المرض الأول، التكاسل عن الطاعة. العرض الثاني هو الجرأة على المعصية، الاستخفاف بالمعصية. ولذلك ما أسهل عليه أن يقع في معصية ويقول كل الناس يسوونه، أنا أحسن من غيري، يقع في المعصية. كما قال بعض الصحابة: إنكم لتقعون في أمور أو لتأتون أمور تعدونها من الصغائر كنا نعدها في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم من الكبائر ومن الموبقات، أو كما قال. إذن الاستخفاف بالمعصية عرض خطير مهما كانت المعصية. ولذا قال وصدق: لا تنظر إلى صغر المعصية ولكن انظر إلى عظمة من عصيت. إذن هذا سبب. يزداد الأمر أو يزداد العرض خطورة إذا أوصل إلى المجاهرة، إذا صار الإنسان يجاهر بالمعصية ولا يأبه ولا يعني كما يقال: لا عد استحى لا من الله، أو لا عد خاف من الله ولا استحى من خلق الله. هذه حالة متقدمة، نسأل الله أن يحفظنا وإياكم من المجاهرين، وهم الذين لا يعافيهم الله، كما جاء في الحديث: كل أمتي معافى إلا المجاهرون.
ولذلك ترى الذي يعصي ويتوارى أرحم بكثير من الذي يجاهر بالمعصية ولا يرى أنه فعل شيء، ولربما نسبها إلى المصطلحات: هذا حرية شخصية، هذا شيء تصرف شخصي. هذه خطورة. إذن هذه 3 أعراض للغفلة، أسأل الله أن يحفظنا وإياكم منها. وأما أسبابها، فأول أسباب الغفلة الجهل بالله، فإنه لو عرف الله حق المعرفة لعظمه ولخافه ولراقبه، لكنه الجهل بالله. وصدق الله إذ يقول: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا. ترى العاصي، ترى الغافل، ترى من يجاهر بالمعصية، تراه جاهل وإن حمل أعلى الشهادات، لكنه جاهل بالله وما قدر الله حق قدره كما قال الله. إذن هذا السبب الأول، الجهل بالله وبما يجب على المسلم وعلى الإنسان. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ شوف مقياس آخر: أين المروءة عندما تعصي من نعمه عليك نازلة ومعاصيك إليه صاعدة جل جلاله وتقدست أسماءه، لا تضره معصية العاصين ولا تنفعه طاعة الطائعين. إذن هذا سبب من أسباب الغفلة، مجالسة الغافلين. تراه يجالسهم ويألف ما يفعلون ويسهلون عليه ما ربما كان عنده حواجز. ولذلك حذر الله جل وعلا نبيه صلى الله عليه وسلم، قال الله: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زين ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. هذا أيضا من الأسباب مجالسة الغافلين. ومن أسباب الغفلة نسيان الدار الآخرة والاغترار بهذه الدنيا وسيطرة الدنيا وحبها وغلبته وتغلف عليه وحتى تصبح سمعه وبصره وكل شيء. يرى أنها وهي في لحظة واحدة تسحب منه أو تسلب منها الدنيا، بل أحيانا تسلب منه النعم وهو لا زال على لو لا أحد نسأل الله يحفظنا وإياكم بحفظه جاه جلطة وعطلت يديه ورجليه وربما حركته كاملة، خلاص سلبت الدنيا منه. أنت حي كالأموات، يموت المرء وهو يعد حيا ويخلف ظنه الأمل الكذوب، إذا ما مات بعضك فابكي بعضا فإن البعض من بعض قريب. على كل حال، إذن هذه هي 3 الأسباب التي تجعل الناس يغفلون ويعيشون في الغفلة، ثم لا يكثرون لا من صيام ولا من استعداد. ولذلك الشاهد قال صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل فيه الناس، يغفلون عن الصيام، يغفلون عن الطاعات، وهو مقدمة لرمضان، فما ينبغي. بل إنه يقول بعضهم: شوال تهيئة لرمضان، تهيئ نفسك على ما تعمل في رمضان، ثم أو استعداد لرمضان. ثم أذكر وأختم بأسباب أو بالعلاج. أولا الذكر، فإن دوام ذكر الله جل وعلا يطرد الغفلة على الإنسان، بل يطرد الشياطين ويطرد الأهواء ويأطر النفس على الحق أطرا ويردها إلى طريق الله المستقيم وإلى صراط الله المستقيم. إذن الذكر، واذكر ربك إذا نسيت. وآيات الذكر لا تخفى على أمثالكم، بل وأحاديث الذكر، بل وفضائل الذكر كما ذكرها ابن قيم الجوزية علينا وعليه رحمة الله وغيره من أهل الفضل والعلم. إذن الذكر. وثانيا تذكر أنك في هذه الدنيا مسافر، وأن القرار والوصول إلى الدار الآخرة، فمن بناها بخير طاب بانيها ومن بناها بشر خاب بانيها. على كل حال المقر وهذه الدنيا مهما طالت 20 30 40 60 80 100 فهي قصيرة في مقياس الله، بل في عمر الآخرة، بل في تقدير الله. إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعد. يوم إذا ما فيه لا نسبة ولا تناسب. إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
ثم المسألة الثانية بعد أن يتذكر الإنسان يعني أن يستشعر أن في هذه الدنيا عابر ومار، مجالسة الصالحين والذاكرين وحضور مجالس الذكر. طبعا لا تنسون أن من أعلى درجات الذكر القرآن، ترى قراءة القرآن تطرد الغفلة، قراءة القرآن، ثم إذا كانت قراءة واعية ومتدبرة، ثم إذا كانت بترتيل، ثم العمل بالقرآن، كل هذه دواعي لطرد الغفلة. أسأل الله أن يبعد عنا وعنكم الغفلة، وأن يعيذنا وإياكم من حال الغافلين. أخيرا يا أيها الأحبة، تذكر ما أعده الله لمن أطاعه، فإن الذكر طاعة والغفلة معصية. أن تكون من الذاكرين هذه الطاعة المطلوبة التي توصل إلى الجنة، وأن يكون البعيد عنا وعنكم من الغافلين هذه المعصية التي نهى الله عنها وحذر منها وتعاهد أهلها. قال الله: ولقد ذرأنا لجهنم. نسأل الله أن يحفظنا وإياكم بحفظه. هذه 3 أسباب للعلاج من هذا الداء، داء الغفلة. أسأل الله الذي لا إله إلا هو أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين، وأن يبلغنا وإياكم أعلى درجات الذاكرين، وأن يبلغنا وإياكم شهر رمضان، وأن يرزقنا فيه أحسن الصيام والقيام، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، والله أعلى وأعلم وأجل وأكرم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.